Yeah, Hamzouz, SKG United. Yeah, حاب نسكسيك صحيبي. Yeah. افتح ودنيك، كلامي راهو ليك. حاب نسكسيك، حاب نطلع عليك، حاب ندير تكرعيجة باه نكلاسيك. est-ce que عمرك صليت؟ est-ce que عمرك دعيت؟ est-ce que عمرك فتحت المصحف بين يديك؟ est-ce que ديت الخير ولا ديت غير المنكر؟ est-ce que سمعت الامام يخطب فوق المنبر؟ est-ce que ديت الزكاة؟ est-ce que قمت الصلاة؟ est-ce que ديت الخير مع الوقت والايامات؟ وانت الفقير اللي ساكن بحداك ولا كنت حقير وزهو الدنيا داك؟ احترمت الوالدين، تبعت هذا الدين، حزنت على المسكين ولا تبعت الكاشية الزطلة وال niveau طرين؟ est-ce que كنت حزينة على الناس اللي راهي تعاني ولا دورت وجهك وقلت واش داني؟ est-ce que عمرك خممت في الموت اللي تديك؟ est-ce que عمرك حسيت بالتعب تاع والديك؟ درت الخير في جارك وكفت مع صحابك ولا بدلت حالك وديرتهم كي عديانك؟ زيد نسقسيك les questions مازال، كيفاه دير الدار وتزيد ال matériel، كيفاه تجيب المال؟ est-ce que تتعب عليها وتجيبو بالحلال؟ يجيني يا الهبالة ويطيح ال moral كي سكسي على الحلالة وتقول لي فات الحالة، الوقت مازال. ما تفشلش خلاص، ما تهبطش الراس، مادام كاين ربي يحكم فوق الناس. الدنيا دي فانية ما دايم فيها والو، اتحكم في الدين وعيش على جالو. عن بالي الوقت صعيب والعقول بدات تتغلق، الاسلام موجود بصح وين اللي طبق؟ زعما مسلمين بصح ما نطبقوش الدين، نتخباو ورا الاسلام بالهضره والكلام. وين التطبيق؟ قول لي وين la pratique؟ الدنيا تدي فيك والشيطان يلعب بيك. ايا شوف معايا وافهم هاد الغنايه، الناس تهضر بالدين وما حافظه حتى ايه، والاخرى بحدايا يدير في الفتنة ويقول الاسلام دين امتنا. صيبو حنا في السبله مادام كاين عباد ما تعرفش وين القبلة، عباد ما تصليش، عباد ما تزكيش، يقول لك حب نعيش بالعقليه تاع les riches. لا لا ما تزيدليش، مخي رايح يبلوكي، اشرب ولا مسطوكي. وين هو اللي صاحية وين اللي مدروقي؟ اعمال شيطانية des fois نحس روحي عايشين في الجاهلية، استهزاء بالدين، سب الوالدين، البنات عريانين، الفسق راهو يبان وتشهد عليه العين. نكونوا صريحين الحقيقة راهي توجع، تخمم ما تتخلع، الكلام رايح ترجع، نهار تكون تودع. الحياة هذه منبع العباد فيها تسنوع، كاين اللي يستقنع يرضى بالقليل ويشبع، كاين اللي يتوسع ويبقى ديما يطمع. صاحبي يا ارجع كلامي درك ولي، وصيك زكي وصلي وفي حبابك كن متهلي، ابني ولا علي رايح تموت وتخلي. لكانت تأثرت وتوشاتك هاد الغناية، روح للقرآن وكراه آية بآية، تعرف القيمة تاعو تفهم بلي الناس صح راهم ضاعوا، غرقوا في الظلام الإيمان ما بقاش مكوي. وصيك الإسلام هو النور اللي دوي، مانيش نفتي عليك ونهضر كإمام، ندعي ربي يهديك وانا يا السلومام. Yeah. وانا يا السلومام. Yeah. قبل ما تخرج الروح باب التوبة راه مفتوح، ما تخلعكش الدنيا يا صاحبي، تخليها وتروح. Yeah. تخليها وتروح.